السلام عليكم متتبعي قناة ديكور روبيو إديسيو. اليوم بغيت نوريكم الجديد اللي عندنا دابا في المطروز وفي التوابات اللي جاو دابا جداد. المهم نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وتحية للجميع. هذا هو الموديل اللي جا دابا جديد، اللي جا 3D بهذا الشكل هذا، هانتوما تتشوفوا فيه ال simple ديالو، فيه الثالث عاوتاني ديال التلميطه والمضمات. ها ال couleur الاولاني، كاين noir ديالو تا هو اللي مبهج بهاد اللوينات ديال l'orange وال brique، وداخل فيه ال gris وال beige، يعني كتقدر تخدمو بجميع اللوان. كاين هاد ال taupe هذا تا هو اللي جا فيه اللوينات الخضار، l'orange، grenat، جميع الالوان. وكاين هاد ال couleur هذا اللي هو الروعة وملكي. اللهم بارك وتحية للجميع، وما تنساوش تدعموا خوكم. مرحبا، فرجه ممتعه.